الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. كنا وصلنا في كتاب الحيض إلى أحكام المبتدأة. تفضل يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين والسامعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: والمبتدأة أي في زمن يمكن أن يكون حيضا، وهي التي رأت الدم ولم تكن حاضت، تجلس أي تدع الصلاة والصيام ونحوهما بمجرد رؤيته ولو أحمر أو صفرة أو كدرة، أقله أي أقل الحيض يوما وليلة، ثم تغتسل لأنه آخر حيضها حكما، وتصلي وتصوم ولا توطأ. فإن انقطع دمها لأكثره أي أكثر الحيض 15 يوما فما دون بضم النون لقطعه عن الإضافة، اغتسلت عند انقطاعه أيضا وجوبا لصلاحيته أن يكون حيضها، وتفعل كذلك في الشهر الثاني والثالث. فإن تكرر الدم ثلاثا أي في 3 أشهر ولم يختلف فهو كله حيض، وتثبت عادتها فتجلسه في الشهر الرابع ولا تثبت بدون 3، وتقضي ما وجب فيه أي ما صامت فيه من واجب، وكذا ما طافته أو اعتكفته فيه. وإن ارتفع حيضها ولم يعد أو أيست قبل التكرار لم تقض. وإن عبر أي جاوز الدم أكثره أي أكثر الحيض فهي مستحاضة، والاستحاضة سيلان الدم في غير وقته من العرق العادي من أدنى الرحم دون قعره. فإن كان لها تمييز بأن كان بعض دمها أحمر وبعضه أسود ولم يعبر أي يجاوز الأسود أكثره أي أكثر الحيض ولم ينقص عن أقله فهو أي الأسود حيضها. وكذا إذا كان بعضه ثخينا أو منتنا وصلح حيضا تجلسه في الشهر الثاني ولو لم يتكرر أو يتولد. والأحمر أو الرقيق وغير المنتن استحاضة تصوم فيه وتصلي، وإن لم يكن دمها متميزا جلست عن الصلاة ونحوها أقل الحيض من كل شهر حتى يتكرر 3، فتجلس غالب الحيض 6 أو 7 بتحري من كل شهر من أول وقت ابتدائها إن علمت، وإلا فمن أول كل هلال. والمستحاضة المعتادة التي تعرف شهرها ووقت حيضها وطهرها منه ولو كانت مميزة تجلس عادتها ثم تغتسل بعدها وتصلي. وإن نسيتها أي نسيت عادتها عملت بالتمييز الصالح بألا ينقص الدم الأسود ونحوه عن يوم وليلة ولا يزيد على 15 ولو تنقل أو لم يتكرر. فإن لم يكن لها تمييز صالح ونسيت عدده ووقته فغالب الحيض تجلسه من أول كل مدة علم الحيض فيها وضاع موضعه، وإلا فمن أول كل هلال كالعالمة بموضعه أي موضع الحيض الناسية لعدده فتجلس غالب الحيض في موضعه. وإن علمت المستحاضة عدده أي عدد أيام حيضها ونسيت موضعه من الشهر ولو كان موضعه من الشهر في نصفه جلستها أي جلست أيام عادتها من أوله أي أول الوقت الذي كان الحيض يأتيها فيه، كمن أي كمبتدأة لا عادة لها ولا تمييز فتجلس من أول وقت ابتدائها كما تقدم. نعم، المصنف هنا تكلم عن نوعين من النساء فيما يتعلق بالحيض: المبتدأة والمعتادة. والمبتدأة هي التي ابتدأها الحيض ولم يكن سبق أن جاءها أو أن أتاها الحيض، يعني لأول مرة أتاها الحيض. والمعتادة هي التي سبق أن أتاها الحيض واعتادت له وقتا معينا أو صفة معينة كما ذكر المصنف. والمبتدأة قد تكون مستحاضة، والمعتادة قد تكون مستحاضة، يعني قد ترد الاستحاضة على المبتدأة وقد ترد على المعتادة. فما حكم المبتدأة؟ قبل أن نقرأ كلام المصنف رحمه الله، المبتدأة ذكر المصنف أنه إذا تكرر لديها الحيض
3 مرات فإنا نحكم لها بأن هذه مدة الحيض. المذهب ماذا يقرر؟ يقول لو كان عندنا امرأة لم يسبق أن أتاها الحيض، فمثلا في شهر محرم جاءها الحيض لأول مرة، قالوا تجلس يوما وليلة ثم تغتسل ولو كان الدم موجودا معها، وتستمر تصلي وتصوم، فإذا انقطع الدم فإنها تغتسل مرة أخرى. قد ينقطع الدم في اليوم السادس أو في اليوم السابع أو في اليوم الثامن، فإذا انقطع الدم اغتسلت وجوبا مرة ثانية. طيب، وماذا تفعل في هذه الأيام التي هي بين اليوم الأول والسادس أو السابع؟ نقول 5 أيام 6 أيام. قالوا هذه الأيام التي صلت فيها وصامت احتياطا يجب عليها إذا طهرت أن تقضي الصيام، أن تقضي الصيام. فهم أوجبوا عليها الصيام في هذه المدة ثم أوجبوا عليها القضاء. الصلاة لا تقضيها لأنها أديت. هذا في الشهر الأول. طيب، جاء في الشهر الثاني تجلس يوما وليلة ثم تغتسل ثم تصلي وتصوم، وإذا انقطع الدم اغتسلت مرة ثانية وجوبا. طيب، في الشهر الثالث تفعل هذا، تغتسل لأقله، لذلك قالوا لأقله اللي هو أقل الحيض، يوما وليلة ثم تصلي وتصوم ثم تغتسل عند انقطاع الدم. فلو كانت الأيام يعني في شهر محرم استمر معها الدم 7 أيام، وفي شهر صفر 7 أيام، وفي شهر ربيع الأول 7 أيام، نقول خلاص في شهر ربيع الثاني عادتك كم؟ 7 أيام. طيب، لو حصل اختلاف، في شهر محرم 8 أيام، في شهر صفر 7 أيام، في ربيع الأول 6 أيام، كم نقول عادتها؟ لا، المتكررة كم هي؟ 6. فهذه عادتها 6 أيام، لأن 6 ثبت أنها تكررت في الأول والثاني والثالث. واضح؟ هذه بالنسبة لكلامه في المبتدأ. طيب، المبتدأ قد ترد عليها الاستحاضة. متى نحكم بأنها مستحاضة؟ إذا جاوزت أكثر الحيض. كم أكثر الحيض على تقرير المذهب؟ 15 يوما. طيب، قال هذه المستحاضة لها حالتان، أن يكون لها تمييز أو لا يكون لها تمييز. فإن كان لها تمييز معنى مستحاضة يعني استمر معها الدم أكثر من 15 يوم، يعني 16 يوم 20 يوم 25 يوم، فنقول ما تميز عندك من دم الاستحاضة بأوصافه، بلونه الأسود، برائحته المنتنة، بكونه ثخينا. هذه 3 أوصاف يتكلم عنها الفقهاء، والأطباء يزيدون وصفا رابعا بأنه يتجلط ولا ما يتجلط دم الحيض؟ يتجلط. دم الحيض يتجلط يعني يتجمع، بخلاف دم الاستحاضة. فقالوا إذا كانت هذه المرأة المبتدأة إذا جاءها الدم لأول مرة وجاوز أكثر الحيض واستطاعت أن تميز بين هذه الأوصاف، يعني مثلا نقول 8 أيام جاءت بلون واحد أسود، ثم تغيرت بقية 8 الأيام بلون أحمر، أو 8 الأيام برائحة معينة ثم تغيرت، أو بوصف ثخين وسميك ثم تغيرت، فنقول هذه 8 التي كان لها لون أسود أو كانت ثخينة الدم فيها ثخينا أو كانت رائحتها منتنة هي الحيض، وما زاد عليها فهو استحاضة. إذا لم يكن لها تمييز ماذا نقول لها؟ إذا ما لها تمييز كيف نثبت عادتها؟ أيوة، غالب عادة النساء 6 أو 7. قال من أول شهر هلالي أو من موضعه. ما معناه؟ يعني هذه المرأة الاستحاضة لو جاءتها في الشهر الثاني أو الثالث، يعني جاءت المرة الأولى جاءها حيض مبتدأة جاءها حيض، ولكن في الشهر الثاني استمر الدم معها، انتقلنا إلى الاستحاضة. هذه المرأة إما أن تقول أنا العادة عندي أن يأتيني الدم من أول الشهر أو من نصفه الثاني أو من ثلثه الثاني، فإذا قالت من أول الشهر
فيحسب لها من يوم 1 إلى 6. إذا قالت من ثلثه الثاني حسبنا من 11 إلى 16. إذا قالت من نصفه الثاني من 16 إلى 21. واضح؟ هذا معنى من موضعه. إذا قالت لا أنا جاهلة تماما لا أدري هل هو من أول الشهر أو من وسطه أو ثلثه الأول أو ثلثه الثاني، قال فمن أول كل شهر هلالي، يعني من يوم 1 إلى 6. اتضح حكم المبتدأة؟ طيب، هذه المبتدأة. المستحاضة، قال المستحاضة هي التي اعتادت أن يأتيها الحيض، والمذهب يقدم العادة على التمييز، بخلاف بعض الفقهاء كالشافعية، وهو رواية في المذهب بتقديم التمييز، لكن المذهب يقدم العادة، يقول العادة مقدمة. فإذا كان لها عادة محددة ومعينة فإنها تعمل بعادتها. طيب، إذا كانت المعتادة إما أن تكون ذاكرة لعادتها أو ناسية لعادتها، فإذا كانت ذاكرة لعادتها عملت بالعادة، إذا كانت ناسية لعادتها فنرجع إلى التمييز. فإذا كان لها تمييز ما ذكرناه باللون أو بالرائحة أو بالثخن ونحوه فنعمل بهذا التمييز. طيب، الحالة الثالثة المتحيرة، يسمونها المتحيرة، تنسى العادة وليس لها تمييز. هذه المتحيرة التي تنسى العادة قالوا النسيان إما أن يكون نسيان وقت أو نسيان عدد أو نسيان للأمرين، يعني إما أن تنسى الوقت والعدد، وإما أن تنسى الوقت دون العدد، وإما أن تنسى العدد دون الوقت. فإذا كانت تنسى العدد والوقت فهذه غالب عادة النساء، وإذا نسيت الوقت دون العدد متذكرته ونسيت الوقت، فقالوا هذه كما ذكرنا سابقا إما من أول موضع كانت تدركه أو من أول كل شهر هلالي. وإذا كانت ناسية العدد فغالب عادة النساء. طبعا هذا خلاصة الكلام في المبتدأة والمعتادة. ونريد أن نبين أن نفرق بين أمرين، بين أن الحيض تسمى فيه المرأة مبتدأة ومعتادة، والاستحاضة أيضا قد ترد على المبتدأة وقد ترد على المعتادة. نرجع نقرأ كلام المصنف رحمه الله. قال: والمبتدأة أي في زمن يمكن أن يكون حيضا. ما المقصود؟ زمن يمكن أن يكون حيضا من بلغت 9 سنين، وهي التي رأت الدم ولم تكن حاضت. قال: تجلس أي تدع الصلاة والصيام ونحوهما بمجرد رؤيته ولو أحمر أو صفرة أو كدرة. يقول ولو كان هذا الدم ما هو بالدم المعتاد، ما دام أنها رأته أول مرة، حتى لو كان أحمر أو كان صفرة أو كدرة تجلس أقله، أي أقل الحيض يوما وليلة. طيب، ثم تغتسل لأنه آخر حيضها حكما، وتصلي وتصوم ولا توطأ. وتصلي وتصوم ولا توطأ. طيب، تصلي الفرائض والنوافل ولا الفرائض دون النوافل؟ مقتضى كلام المصنف الإطلاق، أنها تصلي الفرائض والنوافل. وجه آخر في المذهب أن ذلك يقتصر على الفرائض، أنها تصلي على الفرائض، أنها تقتصر في الصلاة على الفرائض دون النوافل. قال: ولا توطأ. طيب، فلو وطأها زوجها هل هناك كفارة أم لا؟ وطأها متى؟ في المدة التي بعد اليوم والليلة إلى انقطاع الدم. احنا قلنا أنها تجلس يوم وليلة، صح؟ الدم مستمر معها، يمكن ينقطع ل6، ممكن ينقطع ل7. هذه المدة التي هي 5 أيام أو 6 لو وطأها زوجها فيها هل عليها كفارة؟ في المذهب احتمالان، يعني ذكروا احتمال إيجاب الكفارة واحتمالا بعدم إيجاب الكفارة. فالخلوة في حاشية الإقناع ذهب إلى وجوبها، والبهوتي رحمه الله في الحاشية على الإقناع ذكر الاحتمالين ولم يرجح بينهما. طيب، قال: فإن انقطع دمها لأكثره، أي أكثر الحيض 15 يوما فما دون، بضم النون لقطع الإضافة، اغتسلت عند انقطاعه أيضا وجوبا لصلاحيته أن يكون حيضا. يعني الآن قال لنا أول أنها تغتسل بعد يوم وليلة، ثم الدم يستمر معها، ثم تغتسل بعد انقطاعه. طيب، لماذا أنتم
في الأولى قلتم أنها تغتسل وجوبا بعد يوم وليلة، وأوجبتم أن تفعل العبادات والطاعات. ما هو دليل المذهب على هذه المسألة؟ قالوا لأن العبادة ثابتة في ذمتها بيقين، وهذا الدم مشكوك فيه، قد يكون حيض وقد يكون استحاضة، فلا نترك اليقين للمشكوك فيه، اليقين اللي هو العبادة، فنقول تفعل العبادة وهذا إعمال للقاعدة المعروفة المشهورة: اليقين لا يزول بالشك. قال: وتفعل كذلك في الشهر الثاني والثالث، هذا اللي ذكرناه. فإن تكرر الدم 3 أي في 3 أشهر ولم يختلف فهو كله حيض، وتثبت عادتها فتجلسه في الشهر الرابع ولا تثبت بدون 3. يعني أن الحكم بعادتها لا بد أن يتكرر 3 مرات، وهذا من مفردات الحنابلة. اشتراط التكرر 3 مرات هذا من مفردات الحنابلة. طيب ما هو دليلهم على اشتراط التكرر؟ قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دعي الحيض أيام أقرائك، والأقراء جمع، وأقل الجمع 3، فهم ذهبوا في الاستدلال باشتراط التكرر إلى هذا الحديث. وتقضي ما وجب فيه أي ما صامت فيه من واجب. وهنا فيه توجيه لطيف من البهوت لعبارة صاحب الزاد يقول: وتقضي ما وجب فيه. قال البهوتي: أي ما صامت فيه من واجب، لأن لا يلزم أن كل ما تفعل فيه واجب، لأنهم قالوا قبل قليل وتصلي، وقلنا أن وتصوم، فمطلق كلامهم أنها تصلي وتصوم فرائض ونوافل. هنا قال: وتقضي ما وجب فيه أي ما صامت فيه من واجب. كيف ما صامت فيه من واجب؟ مثاله: أيوة أحسنت، لو كان في الأيام هذه اللي بعد اليوم الأول إلى انقطاع الدم قضت يوما من رمضان أو صامت نذرا واجبا عليها فتقضيه، فلا بد عليها من قضائه. قال: وكذا ما طافته أو اعتكفته فيه. قال: وإن ارتفع حيضها ولم يعد أو أيست قبل التكرار لم تقضي. يقول: هذا نفترض في امرأة جاءها في الشهر الأول الحيض مبتدأ، وجلست يوما وليلة، ثم صلت وصامت، ثم لما انقطع الدم اغتسلت، ثم جاءها في الشهر الثاني بالكيفية، ثم لما جاء الشهر الثالث انقطع الدم عنها، انقطع تماما، لم يعد إليها الدم. فقال: بالنسبة لهذه التي لم يتكرر الدم معها 3 مرات لا قضاء عليها، لا نحكم عليها بأنها تقضي ما فعلته في هذه الأيام من صيام ونحوه. واضح معنى هذه العبارة؟ وإن ارتفع حيضها ولم يعد أو أيست قبل التكرار، يعني أيست يعني وصلت إلى سن الإياس ولم يأتها الحيض، فيحكم عليها بأنها آيسة. فقال: لم تقضي، يعني لا تقضي ما فعلته في هذه الأيام. الآن انتهى من الكلام عن المبتدأة غير المستحاضة، سيتكلم الآن عن المبتدأة المستحاضة، لأنه قيد وصفها بكونها غير مستحاضة بأن يكون، قال: فإن انقطع لأكثره فما دون، يعني أن يكون انقطاعه ل15 يوم فأقل. وإن عبر، تفضل. قصدك اللي فعلته في هذه العبادة؟ ما تكلموا عن هذه المسألة، سواء قضته ما دام أنها تأكدت بأنها طاهرة فتقضي، لا إشكال. نعم. وإن عبر أي جاوز الدم أكثره أي أكثر الحيض فهي مستحاضة. والاستحاضة طبعا نتكلم عن مسألة هنا اللي هي الرواية الثانية في المذهب. الرواية الثانية في المذهب يقول: لا، هي ما دام الدم معها فيحكم بأنها حائض، وإذا انقطع الدم حكم بأنها طاهر. ولا نقول بهذا التفصيل، لا نقول تجلس يوما وليلة ثم تغتسل ثم تصلي وتصوم ثم إذا انقطع الدم اغتسلت. هذه رواية عن الإمام أحمد، وعليها أكثر جمهور الفقهاء، رجحها الموفق بن قدامة، ورجحها ابن تيمية، وقواها المرداوي في الإنصاف، وقال: لا يسع النساء العمل بغيرها. يقول: لأننا الآن القول هذا الذي يقرره المذهب فيه تكليف للمرأة وإيقاع لها في الحرج والمشقة، فنوجب عليها الصوم ثم نوجب عليها قضاء الصوم، وهذا هو الذي يرجح.
ونوجب عليها الصلاة وقد رفع عن المرأة حكم الصلاة وقت الدم. فهذا هو القول الثاني في هذه المسألة ولعله الأقرب. طيب، قال وإن عبر أي جاوز الدم أكثره أي أكثر الحيض فهي مستحاضة. قال فنحكم بأنها مبتدأة مستحاضة. ثم عرف الاستحاضة قال والاستحاضة سيلان الدم في غير وقته من العرق العادل من أدنى الرحم دون قعره. ولفقهاء الحنابلة في ضابط الاستحاضة في معناها وتعريفها قولان. القول الأول اللي ذكر هنا اللي هو من جاوز دمها أكثر الحيض، وذهب إليه المرداوي وذهب إليه البهوتي وغيرهما. القول الثاني في معنى الاستحاضة قالوا كل دم لا يصلح أن يكون حيضا فهو استحاضة. كل دم لا يصلح أن يكون حيضا فهو استحاضة. مثل ماذا؟ مثل أقل الدم لأقل من يوم وليلة، فهذا عندهم استحاضة. أيوة، أحسنت، كل دم لا يمكن أن يكون حيضا فهو استحاضة. قالوا كذلك الدم اللي تراه الحامل، لأن فقهاء الحنابلة يقررون أن الحامل لا تحيض، فلو رأت الحامل دما فهو دم استحاضة. طبعا هل يترتب على هذا يعني على الخلاف في معنى الاستحاضة ثمرة؟ نعم. المذهب الأول يقول الدماء هذه اللي تتكلمون عنها أصحاب المذهب الثاني اللي هو ما رأته الحامل أو ما كان لأقل من يوم وليلة، نحن لا نسميه استحاضة، نحن نسميه دم فساد. ويترتب عليه أن الرجل لو وطأ امرأته أثناء دم الفساد فإنه يجوز، سواء خاف العنت أم لم يخف العنت. واضح؟ أما القول الثاني الذين يقولون بأن دم الاستحاضة اللي هو سيلان الدم المجاوز لأكثر الحيض، فهم يقولون لا يجوز وطأ المرأة في الاستحاضة إلا إذا خاف الزوج العنت، أو إذا خاف العنت منه أو منها. يعني العنت قد يكون منه أو منها، ومعنى العنت المشقة، يعني يلحقه مشقة، إما يلحق الزوج أو يلحق الزوج. طيب، يقول المستحاضة إن كان لها تمييز بأن كان بعض دمها أحمر وبعضه أسود ولم يعبر أي يجاوز الأسود أكثره أي أكثر الحيض ولم ينقص عن أقله. تبول الضابط هذا مهم. يقولون متى نحكم بأن هذا تمييز صالح؟ إذا لم يجاوز أكثره ولم ينقص عن أقله، وأكثره 15 يوما على المذهب وأقله يوما وليلة، فهو أي الأسود حيضها. وكذا إذا كان بعضه ثخينا أو منتنا. يريد أن يقول دم الحيض له أوصاف لا نقصرها فقط على اللون والرائحة والثخان ونحوها. وصلح حيضا سبقا بينا معنى صلاحيته لن يكون حيضا بأن تكون 9 فأكثر. تجلسه في الشهر الثاني ولو لم يتكرر أو يتوالى. يقول في هذه لا نشترط التكرر والتوالي، فما دام حصل هذا بهذا الوصف بهذا التمييز فإنها تجلسه. فإذا كان مثلا في الشهر الأول 8 أيام بلون محدد بلون أسود فهو حيض، 9 أيام هو حيض، تجلسه في الشهر الثاني والثالث وهكذا، ولا نشترط التكرر. والأحمر يرحمك الله، والأحمر أو الرقيق وغير المنتن استحاضة تصوم فيه وتصلي. طيب، إن لم يكن لها تمييز قال وإن لم يكن دمها متميزا، هذا النوع الثاني، جلست عن الصلاة ونحوها أقل الحيض من كل شهر، جلست أقل الحيض من كل شهر حتى يتكرر 3، فتجلس غالب الحيض 6 أو 7 بتحر، يعني لابد أن تجتهد وترى أمارة أو علامة أو ترجع إلى قريباتها ونحوه، من كل شهر، من أول وقت ابتدائها إن علمته، وإلا فمن أول كل هلال. هذا اللي ذكرناه. إذا كانت تعلم أنه يأتيها في الثلث الأول فمن أول يوم إلى 6 مثلا، في الثلث الثاني من 11 إلى 16، في الثلث الثالث من 21 إلى 26،
في النصف الثاني من 16 إلى 21. هذا معنى قوله من أول وقت ابتدائها إن علمت. فإن لم تعلم فمن أول كل هلالي، من أول كل شهر هلالي، من أول الشهر. طيب، فقط نستدل على بعض المسائل اللي ذكروها. لماذا اعتبروا التمييز هنا ولم يعتبروا التكرر؟ قالوا استدلالا بالحديث إذا أقبلت الحيضة فاترك الصلاة، وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم وصلي. قالوا فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم بأن تترك الصلاة إذا أقبلت الحيضة دون اعتبار أمر آخر، وتتركها إلى حين الإدبار، يعني قيد ترك الصلاة من حين إقباله إلى حين إدباره. قالوا ولأن التمييز أمارة مجردة بمفرده، التمييز بمجرده علامة وأمارة منفصلة، فلا يحتاج إلى قرينة أخرى اللي هي التكرار. قالوا هناك اشترطنا التكرار في العادة ولم نشترط التكرار في التمييز، لأن التمييز بوحده أمارة وعلامة، وأما هناك فاحتجنا إلى التكرار ليكون قرينة قوية على العادة. طيب، قال والمستحاضة المعتادة، بدأ الآن يعرف من هي المستحاضة المعتادة. هي التي تعرف شهرها ووقت حيضها وطهرها منه ولو كانت مميزة. كأنه يريد يقول نحن في المذهب نقدم العادة ولو كان المرأة لها تمييز، فالعادة مقدمة. طيب، ما معنى التي تعرف شهرها؟ هل المقصود بالشهر هنا الشهر الهلالي، يعني 30 يوم أو 29 يوم؟ أيوة، لا، المقصود شهر عادتها، لأن المرأة مثلا قد تحيض 5 أيام ثم تطهر. أقل الطهر كم في المذهب؟ 13 يوما. 5 و13 كم؟ ثم يجيها الدورة مرة ثانية، فيكون جلست 18 يوم، فيكون شهرها 18 يوم. قد يكون حيضها 7 أيام وطهرها من الحيض 15 يوم، فيكون شهرها 22 يوم. فليس المقصود هنا شهرها أي الشهر الهلالي، إنما المقصود عادتها، شهر عادتها. قال هذه المستحاضة المعتادة إما أن تكون ذاكرة لعادتها أو ناسية لعادتها. قال تجلس عادتها، هذا بالنسبة للذاكرة التي تتذكر عادتها، تجلس عادتها ثم تغتسل بعدها وتصلي. طيب، فإن كانت قد نسيت عادتها، هذا النوع الثاني، وإن نسيتها أي نسيت عادتها عملت بالتمييز الصالح. قال بألا ينقص الدم الأسود ونحوه عن يوم وليلة ولا يزيد على 15 ولو تنقل أو لم يتكرر. هذا معنى التمييز الصالح، ألا يزيد على 15 يوما ولا ينقص عن يوم وليلة. لماذا المذهب قدم العادة؟ قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث لأم حبيبة امكثي قدر ما كانت تحبسك حيضتك ثم اغتسلي وصلي، وهذا تقديم للعادة. قالوا العادة أقوى من التمييز. ما وجه ذلك؟ قالوا العادة لا يشترط فيها شرط، والتمييز اشترطنا فيه ألا يتجاوز أكثر الحيض ولا يقل عن أقله. واضح؟ فكانت العادة أقوى. هذا استدلال المذهب. يقول لماذا قدمنا العادة؟ جعلناها هي المعتبرة أولا. قالوا استنادا إلى الحديث امكثي قدر حيضتك، وهذا إعادة لها وإرجاع لها إلى عادتها. الأمر الثاني أن العادة لا يشترط فيها ما يشترط في التمييز، فالتمييز يشترط فيه ألا يتجاوز أكثر الحيض ولا يقل عن أقله، ولذلك قال هنا التمييز الصالح. إيش معنى التمييز الصالح؟ ألا ينقص الدم الأسود ونحوه عن يوم وليلة ولا يزيد على 15. فالتمييز اشترط فيه شروطا لم تشترط في العادة. قال فإن لم يكن لها تمييز صالح، هذه التي ليس لها تمييز صالح ذكرنا إما أن يقع النسيان منها للعدد والوقت، أو للوقت دون العدد، أو للعدد دون الوقت. قال فإن لم يكن لها تمييز صالح ونسيت عدده ووقته فغالب الحيض، يعني تجلس غالب الحيض من أول كل مدة علم الحيض فيها وضاع موضعه، وإلا فمن أول كل هلال. هذا نفس الكلام السابق، من أول كل مدة علم الحيض فيها وضاع، يعني هي تقول نعم أنا
حيضي 5 أيام، أعرف أنها كانت تجيني في نصف الشهر الأول أو في نصف الشهر الثاني، فنقول إن كنت في نصف الشهر الأول فابتدئي من أول يوم إلى اليوم الخامس، وإن كنت في النصف الثاني من الشهر فتبتدئي من يوم 16 إلى يوم 20. هذا معنى. فإذا قالت لا أنا لا أتذكره إطلاقا، فنقول من أول كل شهر هلالي، يعني من يوم 1 من كل شهر. قال كالعالمة بموضعه، أي موضع الحيض الناسية لعدده. هذا النوع الثاني، تعلم الوقت وتنسى العدد. ماذا تفعل؟ تجلس غالب الحيض في موضعه، تنسى العدد وتذكر الوقت، فقالوا تجلس غالب الحيض. طيب، وإن علمت المستحاضة عدده، أي عدد أيام حيضها، ونسيت موضعه من الشهر، ولو كان موضعه من الشهر في نصفه جلستها، أي جلست أيام عادتها من أوله، أي أول الوقت الذي كان الحيض يأتيها فيه. هذا إذا كانت تذكر العدد ونسيت الموضع الوقت، فهو كما سبق. إن كانت تعلمه فمن أول كل مدة علم الحيض فيها وضع، وإلا فمن أول كل شهر هلال. أي احنا نعرف أن هذه أحكام الحيض شوية تدوش، لكن أرجو أن الأمر اتضح. يعني بالنسبة للمبتدأة والمعتادة، المبتدأة ذكرنا أنها هي التي رأت الدم لأول مرة، فهذه على مقتضى كلام المصنف هنا والمذهب اللي هو مذهب الحنابلة، تجلس يوما وليلة ثم تغتسل وتصلي، ثم تغتسل عند انقطاع الدم مرة أخرى، ولا يحكم لها بعادة حتى تتكرر 3 مرات. فإذا تكرر 3 مرات ففي الشهر الرابع هذه عادتها. فإن تكررت بنفس الوقت 8 8 8 قلنا عادتها 8. وإن اختلفت فالمتكرر في الثلاثة هو المعتبر. 7 5 5 الخمسة هي المعتبرة، 8 7 6 الستة هي المعتبرة، وهكذا. هذه المبتدأة قد تكون مستحاضة. متى نحكم بأنها مستحاضة؟ إذا جاوز دمها أكثر الحيض 15 يوما. ولها حالتان: إن كان لها تمييز فتعمل بالتمييز الصالح، ومعنى الصالح أن لا يجاوز أكثر الحيض ولا ينقص عن أقله. إذا لم يكن لها تمييز ترجع إلى غالب عادة النساء. هذه المعتادة لها حالتان في الأصل: إما أن تكون تتذكر عادتها أو تنسى عادتها. فمن كانت ذاكرة لعادتها فتعمل بعادتها، وإن كانت ناسية لعادتها فتعمل بماذا؟ ناسية لعادتها بالتمييز الصالح، تعمل بالتمييز الصالح. فإذا كانت ناسية متحيرة، وهي التي لا تتذكر عادة ولا تمييزا صالحا، هذه اسمها متحيرة. فهذه لها 3 أحوال: تنسى العدد والوقت كله، تنسى العدد دون الوقت، تنسى الوقت دون العدد. فمن كانت ناسية للوقت والعدد أو للعدد دون الوقت فتعمل بعادة غالب النساء. ومن كانت ناسية للعدد متذكرة للوقت فتعمل بالوقت، إن كان تتذكره من موضعه من الشهر فمن أول موضعه، وإلا فمن أول كل شهر هلال. وذكرنا الرواية الثانية في المذهب بالنسبة للمبتدأة، أن نذهب الرواية الثانية يقول المبتدأة ما دام الدم معها فهي في حيض حتى ينقطع عنها الدم، وإذا انقطع اغتسلت وصلت. وقلنا هذا هو المرجح حتى عند كثير من فقهاء الحنابلة المذهبيين، يعني الذين يعملون بقواعد المذهب. تفضل. صلى الله عليه. قال رحمه الله: ومن زادت عادتها مثل أن يكون حيضها 5 من كل شهر فيصير 6، أو تقدمت مثل أن تكون عادتها من أول الشهر فتراه في آخره، أو تأخرت عكس التي قبلها، فما تكرر من ذلك 3 فهو حيض، ولا تلتفت إلى ما خرج عن العادة قبل تكرره، كدم المبتدأة الزائد على أقل الحيض، فتصوم فيه وتصلي قبل التكرار، وتغتسل عند انقطاعه ثانيا، فإذا تكرر 3 صار عادة فتعيد ما صامته ونحوه من فرض. وما نقص عن العادة طهر
فإن كانت عادتها 6 فانقطع ل5 اغتسلت عند انقطاعه وصلت لأنها طاهر، وما عاد فيها أي في أيام عادتها، كما لو كانت 10 فرأت الدم 6 ثم انقطع يومين ثم عاد في التاسع والعاشر جلسته فيهما، لأنه صادف زمن العادة كما لو لم ينقطع. نعم. هذه مسألة مرتبطة بالسابقة وتسمى بالطوارئ على الحيض. يعني قد يكون المرأة عادة مستقرة في الحيض ثم يطرأ عليها طارئ. هذه الطوارئ ذكر المصنف أنها 4: إما زيادة أو نقصان أو تقدم أو تأخر. زيادة أو نقصان أو تقدم أو تأخر. 3 منها حكمها واحد: الزيادة والتقدم والتأخر حكمها واحد، والنقصان أفرده المصنف بحكم. واضح؟ طيب، بالنسبة لهذه الثلاثة الأولى اللي هي الزيادة والتقدم والتأخر، قال هذه نعاملها كما لو كانت مبتدأة. فإذا كانت العادة فيها مثلا أن عادتها 5 أيام ثم زادت في الشهر الثاني فصارت 6 أو 7، فلا بد أنها بعد في الشهر الثاني بعد اليوم الخامس تغتسل وتصلي احتياطا، وإذا انقطع الدم اغتسلت وصلت، ثم في الشهر اللي بعده هكذا، ثم هكذا حتى إذا جاء الشهر الرابع تستقر عادتها. فإما أن تستقر على الأولى 5 إذا كانت هي المتكررة، أو تزيد فتصبح 6 أو 7. واضح؟ وهذا مثله في التأخر أو التقدم. التأخر يعني تكون عادتها أول الشهر فتتأخر وتصبح في آخره، أو تكون في آخر الشهر فتتقدم وتصبح في أوله. قال: ومن زادت عادتها مثل أن يكون حيضها 5 من كل شهر فيصير 6. متى نحكم بأنه 6؟ لابد أن يتكرر 3 مرات. فنقول أنت عادتك 5 أيام، إذا جاء الشهر الثاني وزاد يوما فنقول بعد 5 اغتسلي وصلي، وبعد السادس هذا اغتسلي وصلي، في الشهر اللي بعد هكذا ثم هكذا حتى تستقر عادتها تصبح 6. أو تقدمت مثل أن تكون عادتها من أول الشهر فتراه في آخره. وش رأيكم في عبارة المصنف هنا؟ فيها أشكال؟ أيوة، بعضهم قال معكوسة. العبارة هنا إما أن تكون معكوسة يعني خاطئة العبارة، والصحيح أن تكون عادتها من آخر الشهر فتراه في أوله، هذا احتمال. الاحتمال الثاني وجهه بعض الشراح، قالوا لعل المصنف يقول تكون عادتها من أول الشهر فتراه في آخره. يعني مثلا عادتها خلينا نقول في شهر ربيع الثاني أن تراه في 2 أو في 1، فتراه في 28/3 أو 27/3. هذا توجيه آخر. فهذه العبارة إما أن تكون منقلبة والصحيح فيها أن تكون عادتها من آخر الشهر فتراه في أوله، أو توجه بأن يقال قصد المصنف هنا أن تكون عادتها أن تكون من أول الشهر يعني في بداية الشهر فتراه في آخر الشهر الذي قبله. نعم. قال: أو تأخرت عكس التي قبلها. أو تأخرت يعني تكون من أول الشهر فتراه في آخره، فما تكرر من ذلك 3 فهو حيض. لا بد حتى نحكم بأن حيضها تغير، لا بد أن يتكرر 3، سواء بزيادة أو بتأخر أو بتقدم. ولا تلتفت إلى ما خرج عن العادة قبل تكرره. ما خرج عن وصف العادة قبل تكرره لا يلتفت إليه، كدم المبتدأة الزائد على أقل الحيض. فدم المبتدأ إذا كان زائدا على أقل الحيض فإن لا تلتفت إليه. ذكرنا أن الدم الصالح ولا بد أن يكون لأقل الحيض. ما الذي يترتب على ذلك؟ قال: تصوم فيه وتصلي قبل التكرار وتغتسل عند انقطاعه ثانيا. فإذا تكرر 3 صار عادة فتعيد ما صامته ونحوه من فرض. يعني تقريره هنا كتقريره في حكم المبتدأ. وهذا في 3 حالات من الطوارئ، وهي الزيادة والتقدم والتأخر. طيب، بالنسبة للنقص قال: وما نقص عن العادة طهر. يقول بالنسبة للنقص تختلف حكمه. فلو كانت عادتها 6 ثم صارت 5 فهي طاهرة بعد 5، وهكذا. فإن كانت عادتها 6 فانقطع ل5 اغتسلت عند انقطاعه وصلت لأنها طاهرة.
فهو جعل 3 الصور لها حكم وجعل النقص له حكم مستقل. وما عاد فيها أي في أيام عادتها كما لو كانت 10 فرأت الدم 6 ثم انقطع يومين ثم عاد في 9 والعاشر جلسته فيهما. يقول وما عاد فيها يعني إذا كان الدم عاد في أيام العادة المعتادة، ومثل كما لو كانت 10 فرأت الدم 6 رأت الدم 6 أيام ثم انقطع يومين ثم عاد في 9 والعاشر جلسته فيهما. طيب ماذا يفهم من قوله وما عاد فيها؟ أنه لو عاد بعدها فإنه لا عبرة به. ما عاد فيها يفهم منها أن الدم لو عاد بعدها يعني بعد 10 الأيام فإنه ليس حيض. قال لأنه صادف زمن العادة كما لو لم ينقطع. تفضل يا شيخ. قال رحمه الله والصفرة والكدرة في زمن العادة حيض فتجلسهما لا بعد العادة ولو تكررتا، لقول أم عطية رضي الله عنهما كنا لا نعد الصفرة والكدرة بعد الطهر شيئا، رواه أبو داود. هذه مسألة حكم الصفرة والكدرة وما معناهما. يقولون الصفرة شيء كالصديد يعلوه لون أصفر، أو كدرة تميل للون البني، هذا معنى الصفرة والكدرة. الصفرة كالصديد يعلوه لون أصفر، والكدرة يعلوه لون بني. طيب يقول الصفرة والكدرة في زمن العادة حيض، ومعناه أنه بعد زمن العادة ليس بحيض. فيقول كيف في زمن العادة؟ يعني امرأة عادتها 7 أيام، في اليوم الأول رأت صفرة وكدرة هي حيض، في اليوم الخامس رأت الصفرة والكدرة كذلك حيض، في اليوم السابع كذلك حيض. طيب لا بعد العادة، قالوا لا بعد العادة يشمل أمرين، يشمل بعد الطهر يعني بعد الاغتسال، ويشمل بعد الأيام العادة ولو قبل الاغتسال. فإذا رأت مثلا علامة الطهارة ولو لم تغتسل ثم رأت بعد علامة الطهارة صفرة وكدرة، فعلى المذهب أنها حيض ولا ليست حيض؟ ليست حيض. ومن باب أولى لو كانت قد اغتسلت ثم رأت الصفرة والكدرة فهي ليست بحيض. ما دليلهم؟ قالوا الدليل حديث أم عطية رضي الله عنها كنا لا نعد الصفرة والكدرة بعد الطهر شيئا. هذا استدلال بإيش؟ كيف نستدل بالحديث؟ وجه الدلالة من الحديث تقول أم عطية كنا لا نعد الصفرة والكدرة بعد الطهر شيئا، بمفهوم المخالفة، يعني أنها في زمن الحيض تعتبر حيض ولا تعتبر بعد الطهر شيئا. تفضل. طبعا هناك رواية أخرى في المذهب أنها إن اتصلت بدم العادة ولم يسبقها طهر وتكرر فهو حيض. 3 قيود. إن اتصلت بدم العادة، يعني مثلا لو أن عندنا المرأة عادتها في اليوم الثاني فجاءتها في مساء اليوم الأول واتصل بها دم الحيض وتكرر فإنهم يعتبرونها عادة. وهذا صوبه المرداوي في الإنصاف، هذا الرأي صوبه المرداوي في الإنصاف. تفضل. أحسن الله إليكم. قال ومن رأت يوما أو أقل أو أكثر دما ويوما أو أقل أو أكثر نقاء فالدم حيض حيث بلغ مجموعه أقل الحيض، والنقاء طهر تغتسل فيه وتصوم وتصلي، ويكره وضوءها فيه ما لم يعبر أي يجاوز مجموعهما أكثره أي أكثر الحيض فيكون استحاضة. نعم، هذا يسمى التلفيق. هذه مسألة جديدة تسمى التلفيق في الطهر والحيض. يقول ومن رأت يوما أو أقل أو أكثر دما ويوما أو أقل أو أكثر نقاء فالدم حيض إذا بلغ مجموعه أقل الحيض، والنقاء طهر تغتسل فيه وتصوم وتصلي، ويكره وطئها فيه ما لم يعبر أن يجاوز مجموعهما يعني مجموع إيش؟ الحيض والطهر أكثره فيكون استحاضة. فمن خلال هذا الكلام يعني نقول المصنف اشترط لصحة التلفيق 3 شروط حتى يكون التلفيق صحيحا.
لابد من توفر 3 شروط. الشرط الأول ألا يبلغ الطهر بين الحيضين 13 يوما. فلو أن امرأة حاضت يوما وليلة ثم طهرت 13 يوما ثم حاضت يوما وليلة، فهل هذه نلفق هنا ولا ما نلفق؟ نقول لا نلفق. الأولى يوم وليلة هذه حيضة مستقلة، اللي بعد 13 يوم يوم وليلة هذه حيضة مستقلة. طيب لماذا هم يحتاجون التلفيق؟ يعني لماذا يقولون الكلام هذا؟ ما هو الأثر المترتب عليه؟ يترتب عليه أثر في العدة، صحيح؟ في العدة. يعني هذه المرأة التي ذكرناها بهذه الكيفية حاضت يوما وليلة ثم طهرت 13 يوما ثم حاضت يوما وليلة ثم طهرت 13 يوما ثم حاضت يوما وليلة، خرجت من العدة في كم؟ في شهر واحد. واضح؟ فنحن يعني نقول يقولون بهذه المسألة لأن لها أثر في العدد. دائما الفقهاء يقولون كلاما هكذا مرسلا ليس له أثر وليس له أهمية. إذن نقول الشرط الأول في التلفيق ألا يبلغ الطهر بين الحيضين 13 يوما اللي هو أقل الطهر. ثانيا أن يصلح الدم المتفرق أن يكون حيضا بألا يقل عن يوم وليلة، يعني ألا يقل الدم عن يوم وليلة. الشرط الثالث ألا يجاوز مدة الحيض مع الطهر أكثر الحيض 15 يوما. هذا استنبطناه من كلام المصنف هنا، هو وضع هذه القيود والشروط داخل هذا الكلام. فهو قال هنا ومن رأت يوما أو أقل أو أكثر دما ويوما أو أقل أو أكثر نقاء فالدم حيض حيث بلغ مجموعه أقل الحيض. هذا الشرط الأول، أن يكون إيش؟ أن لا ينقص عن أقل الحيض. ثم قال ما لم يعبر أن يجاوز مجموعهما. هذا الشرط الثاني، أن لا يجاوز الحيض والطهر أكثر الحيض. إيش معنى التلفيق هذا أو صورته؟ التلفيق في الحيض أو في الطهر. أيوة يعني لو قلنا مثلا عندنا امرأة حاضت خلينا نقول 25 ساعة يعني أكثر من يوم، ثم رأت طهرا استمر مع الطهر يومين مثلا، ثم رأت حيضا استمر معها الحيض يوم أو أقل، خلينا نقول مثلا 10 ساعات، ثم رأت طهرا. فنحن نجمع هذا الحيض هذا مع هذا ونجمع الطهر هذا مع هذا الطهر. هذا معنى التلفيق. فيجمع هذا إلى هذا ويجمع هذا إلى هذا، لكن لا بد حتى نجمع من القيود اللي ذكرناها، ألا يتجاوز أكثر الطهر 13 يوم، ألا يقل عن أقل الحيض، ألا يجاوز الطهر والحيض مجموعين 15 يوم. تفضل. قال رحمه الله والمستحاضة ونحوها ممن به سلس بول أو مني أو ريح أو جرح لا يرقأ دمه أو رعاف دائم تغسل فرجها لإزالة ما عليه من الحدث وتعصبه عصبا يمنع الخارج حسب الإمكان، فإن لم يمكن عصبه كالباسور صلى على حسب حاله ولا يلزم إعادتهما لكل صلاة إن لم يفرد، وتتوضأ لدخول وقت كل صلاة إن خرج شيء وتصلي ما دام الوقت فروضا ونوافل، فإن لم يخرج شيء لم يجب الوضوء، وإن اعتيد انقطاعه زمنا يتسع للوضوء والصلاة تعين لأنه أمكن الإتيان بها كاملة. ومن يلحقه السلس قائما صلى قاعدا أو راكعا أو ساجدا يركع ويسجد. ولا توطأ المستحاضة إلا مع خوف العنة منه أو منها ولا كفارة فيه. ويستحب غسلها أي غسل للمستحاضة لكل صلاة، لأن أم حبيبة رضي الله عنهما استحيضت فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك فأمرها أن تغتسل فكانت تغتسل عند كل صلاة متفق عليه. نعم، هذه المسائل ذكرها المصنف مجموعة تتعلق بأحكام من حدثه دائم. قال والمستحاضة ونحوها ممن به سلس بول أو مذي يعني سلس مذي أو ريح سلس ريح أو جرح لا يرقأ دمه أو رعاف دائم، هؤلاء كلهم يصدق عليهم أن حدثهم دائم.
ماذا يفعلون؟ قال تغسل فرجها أي المستحاضة لإزالة ما عليه من الحدث، وتعصبه عصبا يمنع الخارج حسب الإمكان. واستدلوا على ذلك العصب يعني بألفاظ في أحاديث المستحاضة جاءت بهذا، مثل حديث أنعت لك الكرسف فإنه يذهب الدم، يعني يوقف الدم. في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال تلجمي، وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها لتستثفر بثوب. فهذا كله دليل على أنها تعصب. فإن لم يمكن عصبه كالباسور صلى على حسب حاله. يقول الباسور هذا لا يمكن أحيانا عصبه، بمعنى أنه دمه دائما مستمر. ويستدلون على ذلك في المذهب بحديث عمر رضي الله عنه عندما طعن وصلى وجرحه يثعب دما، فقالوا هذا يمكن إلحاقه بما حدث لعمر رضي الله عنه. ولا يلزم إعادتهما لكل صلاة إن لم يفرط. إعادتهما ما المقصود؟ أحسنت، إعادتهما يعني إعادة الغسل والعصر، لأن كلامه سابقا قال تغسل وتعصب. ولا يلزم إعادتهما يعني لا يلزم إعادة غسل محل الحدث وعصبه. طيب بالنسبة للمرأة تغسل وتعصب واضح. بالنسبة لمن حدثه دائم، من به جرح لا يرقى أو رعاف دائم، يغسلون إيش؟ محل الحدث الدائم، محل الحدث الدائم. فمن كان مثلا في يده جرح ينزف أو كان الرعاف من أنفه فيغسل أنفه، وإذا كان الجرح في يده يغسل يده، وهكذا. وتتوضأ لدخول وقت كل صلاة إن خرج شيء، وتصلي ما دام الوقت فروضا ونوافل، فإن لم يخرج شيء لم يجب الوضوء. يقول بالنسبة لحكم المستحاضة نوجب عليها الوضوء لوقت كل صلاة. فمثلا إذا دخل وقت صلاة الظهر تتوضأ، ثم تستمر تصلي صلاة الظهر ونافلة الظهر الراتبة، وتصلي النوافل المطلقة، ولو كان مثلا تريد أن تصلي صلاة استخارة في هذا الوقت تصلي. فإذا جاء العصر، وقت صلاة العصر، تتوضأ مرة أخرى وتصلي صلاة العصر، وهكذا. طيب، هل من حدثه دائم يبطل وضوءه بخروج الوقت ودخوله، ولا بدخول الوقت دون خروجه؟ نعطي مثال. الآن لو أن إنسانا، امرأة أو إنسان به حدث دائم، توضأ لصلاة الفجر، طبعا وصلى الفجر وصلى راتبة الفجر القبلية، ثم بعد ذلك خرج وقت الفجر. فالآن يريد أن يصلي مثلا صلاة الضحى، فهل نقول تتوضأ وتصلي من جديد، يعني تتوضأ وضوءا جديدا، ولا الوضوء السابق كافي؟ الآن خرج الوقت، صح؟ يعني هل نعتبر خروج الوقت مبطل لطهارته، ولا نعتبر دخول الوقت الثاني اللي هو وقت الظهر هو المبطل؟ إيش قالوا الحنابلة في التيمم؟ لا، في المسألة دي التيمم قالوا يبطل بدخول الوقت وخروجه، ولا بخروج الوقت دون دخوله، ولا بالاثنين؟ بالاثنين. في التيمم قالوا بالاثنين، يعني التيمم تعرفون انه ايش؟ مبيح لا رافع، وهم يجعلون هذا مثله، يعني هذاك طهارة ضرورة وهذا طهارة ضرورة. فقالوا هناك يبطل التيمم بخروج الوقت وبدخوله. فمثلا هنا خرج وقت الفجر بطل تيممه، فإذا أراد أن يصلي صلاة الضحى توضأ من جديد. ويبطل أيضا بدخول الوقت الثاني، مثل لو كان في الصفة اللي ذكرناها في الظهر يبطل تيممه بدخول وقت العصر. هذا وجه في المذهب، يعني رجحه بعض الحنابلة، وبعضهم رجح أنه يبطل بدخول الوقت دون خروجه. هذا الوجه الثاني. ما أدري ذكر هنا وتتوضأ لدخول وقت كل صلاة إن خرج شيء، وتصلي ما دام الوقت فروض، في قوله ما دام الوقت فروضا ونوافل. إيش يفهم ما دام الوقت؟ يعني أن بخروج الوقت يبطل، فيكون البهوتي على أي الاتجاهين؟
الخروج والدخول أنها مبطلة. أحسنت. كان موسع ومضيق يا شيخ. أيوة. كان الوقت موسع ومضيق بعض الصلوات. أيوة، بس الآن مثلا الفجر، صلاة الفجر لها وقت محدد، إذا طلعت الشمس انتهى وقت صلاة الفجر. فالآن نحن قلنا في من حدثه دائم أنه يجب أن يتوضأ إذا دخل الوقت، فهو توضأ مثلا لأجل أن يصلي الفجر، فهل نقول ما دام خرج وقت الفجر بطل وضوءك وتتوضأ من جديد؟ هذا اتجاه. الاتجاه الثاني يقول لا، ما دام توضأ للفجر فإنه يستمر على وضوئه حتى يأتي وقت صلاة الظهر، وإذا دخل وقت صلاة الظهر أبطلنا وضوءه ويجب أن يتوضأ لدخول وقت صلاة الظهر. كونك تسأل هل لها علاقة بمسألة الواجب الموسع والمضيق، هذا سؤالك؟ طبعا أحيانا يعني الصلوات هي تختلف فيما بينها، فبعضها وقتها موسع وبعضها وقتها مضيق. فمثلا إذا جئت إلى صلاة الظهر وقتها موسع، وقت صلاة العصر وقتها يوصف بأنه موسع ومضيق في نفس الوقت، يعني موسع إذا دخلنا وقت الاضطرار ومضيق إذا أخرجنا وقت الاضطرار. الفجر وقتها مضيق والمغرب وقتها مضيق، وهكذا. سيأتينا إن شاء الله في كتاب الصلوات التي لها وقتان والصلاة التي ليس لها إلا وقت واحد، وفي روايات في المذهب في هذه الأحكام. فيما له وقت اضطرار واختيار، سبق أن ذكرنا مسألة الحنابلة أنهم يعتبرون وقت الاختيار دون الاضطرار، فهم لا يحيلون على وقت الاضطرار إلا في حال الضرورة. تفضل يا شيخ. في لا تزنبنا. شوف يا شيخ، دائما الاتجاهات عند الحنابلة نحن لا نرجح فيها. يعني أنا منهجي في شرح الكتاب هذا أني أحاول أتجنب الترجيح قدر المستطاع. لماذا؟ لأن الفقهاء رحمهم الله لهم أدلة ولهم استدلال ولهم تعليل ولهم قواعد يبنون عليها مسائلهم وأحكامهم، ونحن الآن في معرض تقرير المسائل والاستدلال لها وعرض الخلاف. فإذا الإنسان اطمأن إلى أحد الاتجاهين أو إلى أحد القولين أو إلى أحد الروايات، أحيانا نرجح في حدود ضيقة إذا تبين القول قوي. ويعني من المنهج في أيضا عرض كتاب الروض نتجنب أيضا ذكر الخلاف العالي، فنحن لا نشير دائما إلى خلاف الحنفية والشافعية والمالكية إلا في حدود ضيقة كذلك. فأرجو أن يفهم هذا، ليس هذا يعني عدم إدراك لمسألة الاستدلال هنا والنقاش الذي يرد عليه، لكن نريد أن يكون هذا منهج الاستفادة، وأن الإنسان دائما في معرض تقرير المسائل والاستدلال لها ينبغي أن يتجنب الترجيح قدر المستطاع. فأما إذا صار هو في معرض حصول هذه المسألة له، فإما أن يبحث هو بنفسه ويستطيع ويصل إلى ما يراه راجحا. يعني لو تقول رأيي الذي أعمل به في مسألة كذا، قد أقول لك ما يخالف هذا، لكن في معرض التقرير والاستدلال نحن نقتصر على هذا القدر. أين وإياك الله يسعدك. قال: فإن لم يخرج شيء لم يجب الوضوء. يعني يقول بالنسبة لكلامنا في مسألة أنه يجب عليه أن يتوضأ، على من حدثه دائما أنه يجب عليه أن يتوضأ لوقت كل صلاة، هذا إذا لم يخرج منه شيء، هذا إذا خرج منه شيء. فإذا لم يخرج منه شيء فإنه لا يجب الوضوء. قالوا: وقد نص عليه الإمام أحمد رحمه الله، قال: وإن اعتيد انقطاعه زمنا يتسع للوضوء والصلاة تعين. وإن اعتيد انقطاعه، انقطاع ماذا؟ الحدث الدائم، زمنا يتسع للوضوء والصلاة، يفهم منها أن الزمن إما أن يكون متسعا وإما أن يكون غير متسع. فإن كان يتسع بالوضوء والصلاة لألزمناه بالوضوء والصلاة، وإن كان الزمن هذا يسيرا لا يتسع فإننا لا نلزمه بإعادة الصلاة بإعادة الوضوء ومن ثم إعادة الصلاة مرة أخرى. طبعا هنا مسألة، قالوا: لو أن شخصا حدثه دائم ثم برئ من الحدث الدائم، يعني شخص توضأ لصلاة الظهر مثلا وكان حدثه دائم، ثم قرر طبيا بأنه برئ من الحدث الدائم هذا، فهل نقول بأن وضوءه السابق باطل؟ لو جاء مثلا يريد أن يصلي استخارة الساعة 2 أو 3 بعد أن تقرر أنه قد برئ من السلس،
فما الحكم؟ يجب عليه إيش؟ إعادة الوضوء. قالوا نوجب عليه أن يعيد وضوءه، لأن ذاك الوضوء إنما هو وضوء اضطرار ويتقدر بقدره، وقد أبطلناه بهذه نعم زال بشفائه. أحسنت. قال ومن يلحقه السلس قائما صلى قاعدا. يقولون هذه المسألة في شخص لو قام جاءه السلس، وإذا صلى قاعدا توقف السلس، فماذا نفعل؟ قالوا يصلي قاعدا. لماذا؟ قالوا لأن الشريعة جاءت بجواز الصلاة قاعدا في حال إيش؟ الحاجة، عند الاحتياج إليها، كالنبي صلى الله عليه وسلم صلى قاعدا عندما جحشت ساقه صلى الله عليه وسلم. قال أو راكعا أو ساجدا يركع ويسجد. إيش معنى هذه العبارة؟ أحسنت. معنى هذه العبارة يقول نحن رخصنا له إذا كان يرهقه القيام ويصاحبه نزول السلس والبول فرخصنا له في القعود، لكن لو قال أنا إذا ركعت سجدت يجيني السلس، وإذا صليت بدون ركوع وسجود لا يأتيني السلس، هل نرخص له في ترك الركوع والسجود؟ قال لا، أو راكعا أو ساجدا يركع ويسجد. واضح؟ يعني لو كان، لماذا طيب رخصت له هناك ولم ترخصوا له هنا؟ قالوا لأننا نقيسه على حالات مشابهة، فلو كان الإنسان في نجاسة وإذا سجد في نجاسة، فهل نرخص له في ترك السجود؟ قالوا قلنا هناك لا، ويسجد حتى ولو كان سجوده في نجاسة، فكذلك هنا يسجد حتى ولو خرج منه نجاسة أثناء سجوده. واضح قولهم هنا؟ فهم هنا حاولوا أن يستصحبوا قاعدتهم. قال ولا توطأ المستحاضة إلا مع خوف العنة منه أو منها ولا كفارة فيه. هذا بالنسبة لحكم وطء المستحاضة، ذكرنا أنه مقيد بخوف العنة منه أو منها، ثم قال ليس فيه كفارة خلافا للحائض، فإن الكفارة تجب في وطء الحائض كما سبق. ويستحب غسلها بعد أن ذكر أن المستحاضة ومن به حدث دائم يجب أن يتوضأ لكل صلاة. طيب ما حكم الغسل في حقهم؟ قال يستحب غسلها، وبعضهم قصر هذا عن المستحاضة فقط، الاستحباب هنا في الغسل هذا في حق المستحاضة دون غيرها لكل صلاة، لأن أم حبيبة استحيضت فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك فأمرها أن تغتسل، فكانت تغتسل عند كل صلاة. طيب الموفق رحمه الله ذكر أن الغسل لكل صلاة أفضل في حق المستحاضة، الغسل لكل صلاة أفضل في حق المستحاضة خروجا من الخلاف وفيه احتياط للعبادة، فقال هذا الوجه الأول. ثم يليه الجمع بين صلاتين بغسل واحد مع وضوء لكل صلاة، جعلها مراتب. ثم يليه الغسل كل يوم مرة مع الوضوء لكل صلاة. ثم يليه الغسل عند انقطاع الحيض مع الوضوء لكل صلاة. هذه 4 مراتب ذكرها موفق الدين ابن قدامة رحمه الله في المغني في مسألة الجمع بين الغسل والوضوء. طبعا الوضوء المتقرر أنه واجب، والغسل حكمه مستحب وليس بواجب. هو يتكلم الآن عن مراتب الجمع بين الوضوء والغسل. تفضل.